والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسمي إدغام صغيرا يا فتى، والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية، واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسمي إدغام صغيرا يا فتى، والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية، واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسمي إدغام صغيرا يا فتى، والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية، واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسمي إدغام صغيرا يا فتى،
والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغام صغيرا يا فتى والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية
واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.